عليكم. شلون الابطال؟ من راح يقفز؟ نمر البطل. قد راح تقفز؟ خمسة. خلينا نشوفهم. هاي انت وين راح تقفزهم انت؟ هلو لك هاي وين؟ يريد يشاركهم القفزة. تفضل. شنو هاي؟ منين لك هاي الشغلة؟ منين لك؟ روح اقعد هناك تمشي. يلا روح دير بالك، خاف يصير قدامك الطفل، انتبه. تعال منا حبيبي. يلا روح يا نمر يا بطل. بطل بطل يا نمر، استمر. هسه ذولا ايش قد؟ خمسة. احنا نريد 6 و7 و8 و9 لحد ما توصل يا بطل. تمام؟ استمر. شكرا، ودع المتابعين. باي شباب، شكرا لكم يا شباب.